الحمد لله الذي لا مانع لحكمه ولا ناكد لقضائه، والصلاة على سيد الأنبيائه وسنة أوليائه وعلى أحبابه المعارضين لأعدائه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله مولانا العظيم. بعد حمد وتوصيف المعلمين وسادة المحترمين وعلى المسرح ومحترم الجمهور، السلام عليكم ورحمة الله. سيد الرئيس، الموضوع الذي انتخب لي فرصة المناقشة في التجمع الذكي اليوم هو الموضوع الجميل لدور سيدنا صديق أكبر في استقرار حالة المدينة المنورة. سيد الرئيس، إن وصف دور سيدنا صديق أكبر في استقرار حالة المدينة المنورة يعادل إظهار الشمس كمصباح، لأن دور سيدنا صديق أكبر يشبه الشمس ساطعة في استقرار حالة المدينة المنورة. سيدنا صديق أكبر هو رفيق رسول الله الذي أعطى عالم من أقواله وأفعاله وأسلوبه وشكله وسرعته وأسلوب في المحادثة وطريقة العيش والنظام الاقتصادي وطريقة الأكل والشرب وطريقة الوقوف والجلوس وطريقة الجلوس حتى دور في استقرار حالة المدينة المنورة. وفيه يقول ذلك ابن جوزي: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. مثال ذلك أكمل سيدنا صديق أكبر. سيد الرئيس، إن استقرار حالة المدينة المنورة قد يكون من الناحية المالية أو من حيث الدفاع أو ناحية أو نظريات. سيد الرئيس، حين أرسل سيدنا صديق أكبر إلى الجمامة فاق البدريين في الحرب، وكان من حكمته وباهرته فتح الإسلام. وإذا أصاب أصحاب رسول الله غم وألم في وقت رحيل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحتمت عالة المدينة المنورة، وهي لهجة التي بدا فيها الصحابة يشعرون على كيف يرون، وهي لهجة التي بدا فيها الصحابة يسمعون كيف يسمعون، وهي لهجة التي بدا فيها الصحابة بأنهم على تبيتهم. إذن نحن نتكلم كيف نتكلم، حتى قال عمر بن الخطاب: من قال أن رسول الله قد رحل عن هذا العالم فسوف أقطع رأسه. حين سمع قوله عمر بن الخطاب سيدنا صديق أكبر وقام وخطب وقال قوله تعالى في القرآن المجيد: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. سيد الرئيس، من خلال التحكم سيدنا صديق أكبر في عواطف الصحابة بتدريب رسول الله وطاعة الله، إنه لا يوجد مثال في العالم بعده. وكان من فتانته في التعجب. وقوله الشاعر: بيان الحق صديق أكبر، لغة الحق صديق أكبر، مترجم الحق صديق أكبر، المطيع السريع النبي صديق أكبر. والسلام مع الإكرام.